إن بناء السوبر ماركت بدلاً من منزل قديم ليس بالمهمة السهلة. هذه المركبات هنا لمساعدتك. هيا معاً لنقم ببناء سوق ممتاز كهذا. أهلاً. لنقم بتجميع الرافعة ذات الوعاء. تستخدم جرافة الرفع لرفع الناس إلى أماكن مرتفعة. أحسنت. إنك تقوم بعمل رائع. أحسنت. إنك تقوم بعمل رائع. استخدم الأجسام الموجودة في الشريط الجانبي لتزويد المركبات بالوقود وصيانتها. أحسنت. إنك تقوم بعمل رائع. لقد أصبحت المركبة جاهزة للانطلاق. ساعد المركبة على الوصول إلى موقع البناء. ساعد الرافعة ذات الوعاء على تثبيت اللافتات والنوافذ. اضغط على الشاشة. اضغط على الشاشة. اضغط على الشاشة. لإصلاح الرافعة ذات الوعاء. حاول مجدداً. اضغط على الأزرار للتحكم بذراع الرافعة ذات الوعاء ولمساعدة الناس. واو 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 واو.
واو واو واو. واو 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 واو. واو واو. ياي. ووهو. حركة صحيحة. الآن قم باستبدال المنفذ. قم بالنقر واسحب العناصر المميزة لبدء عملية استبدال المنفذ. حركة صحيحة. لنقم بإصلاح مروحة السقف. قم بالنقر واسحب العناصر المميزة لبدء عملية إصلاح مروحة السقف.
حركة صحيحة. الرافعة الشوكية. تستخدم الرافعة الشوكية لتحميل وتفريغ الحمولات الثقيلة. أحسنت. إنك تقوم بعمل رائع. أحسنت. إنك تقوم بعمل رائع. استخدم الأجسام الموجودة في الشريط الجانبي لتزويد المركبات بالوقود وصيانتها. أحسنت. إنك تقوم بعمل رائع. لقد أصبحت المركبة جاهزة للانطلاق. ساعد المركبة على الوصول إلى موقع البناء. اضغط على الرافعة الشوكية على جلب البضائع إلى المتجر الكبير. اضغط على الشاشة. لنقم بإصلاح الرافعة الشوكية. أحسنت. إنك تقوم بعمل رائع. أحسنت.
على تحميل كل الصناديق في الشاحنة. متجرا كبيرا لنجرب الآن سباقات السيارة.